السلام عليكم، حياكم الله الكرام، كيف حالكم؟ نحن اليوم في شرح التطبيق أو التحديث الجديد لتطبيق ال Q-pretest. عنا ملخص ال MedPOSS راح تكون قريبا إن شاء الله موجودة على التطبيق، ملخصات والفحص الوطني بشكل عام، فحص وطني داخلي، جراحة، توليد نسائي، طب أطفال، عيادات. فرضا فت عيادات، فأنا في عندي تخصصات، فت على التوليد النسائي أو فت على الداخلي. راح نفوت على طب الأطفال سوية. أبحاث الخيارات عندنا مثلا أسئلة حسب الفصول، مثلا أسئلة بالقصة السريرية، أسئلة بالحالات الإسعافية، وفي عنا معلومات حول الفصول، مثلا حوادث تسممات كمعلومات أو نقاط ذهبية. فبيهمني النقاط الذهبية فرضا بالإصابات الرأس والعنق، إنه هاي الأشياء اللي لازم ما أغفل عنها في الإسعاف أو في الستاجات. فهي نقطة مفيدة في مراجعة الدراسة عند دراسة مادة الأطفال كطالب أو كمقيم. كذلك نقطة مفيدة في مراجعة المعلومات في حال أنا كنت طبيب إسعاف ومضطر أراجع معلومات سريعة، مثلا فرض جرعات الأدوية إلى آخره. فأنا هون عندي نقاط ذهبية هامة في النمو، مثلا قصر القامة، هاي نقاط هامة في قصر القامة. كذلك الأسئلة والأجوبة، فتنا على أسئلة، عندنا فرضا أسئلة عن الحالات الإسعافية عند الأطفال، كل ما يلي من أسباب الصدمة. فرضا راح أختار الإسهال، فالإجابة خطأ، الإجابة هي قصور القلب، لأنه كل ما يلي عدا، وحاطط لي التفسيرات أو حاطط لي ليش هيك تم اختيار السؤال. أنا ممكن أحط على السؤال مفضلي فأرجع لاقيه هون. مثلا لقيت سؤال صعب بحاجة لدراسة أكتر، مراجعة بحث ومن شي كتاب، فهي أمر هام جدا. اختبار سريع، فيني أحدد وقت وأنا أختبر نفسي. الإجابة الخاطئة اللي أنت أخطأت فيها، فبيقول لك أنت وين أخطأت مشان أنت ترجع تراجع أخطائك. ملاحظات إذا حبيت تحط ملاحظاتك. هذا الحكي لطب الأطفال، كذلك للداخلية، كذلك للجراحة، وكذلك للعيادات وغيرها. فهذا التطبيق ينصح به للدراسة لأي طالب طب، وهو جدا جدا مفيد إن شاء الله. بهذا التطبيق طبعا بحاجة لاشتراك كود ثمنه بسيط. الكود عمره 18 شهر على الأقل، وفيكم تربطوا التطبيق برقم الواتساب الخاص فيكم إن شاء الله رب العالمين.